هسه. ابويا، ابويا مات، ابويا، ابويا، قوم قوم يابا، قوم يا عالم، ابويا مات بقى ساعة الله. عمي، عمي، ايش بيه عمي؟ مات. عمي مات، جيراني مات. نسوي لي. ايدك فوق، ايدك فوق. شكوى شكوى، صاير معركة يا ابو، اخ كتفي، اخ. الحمد لله على سلامتك خالي. كتفي على ظهري. امسي خلص من هاي المصيبة. وخلخال تخلخل عظامك. ما انت غير العافية خالي، الحمد لله على السلامة. ما في بشعرك كيف. انا اعتذر منك. ما تقول بشر عبر قدامي يضرب بريك، شو اللي والله عبالك مدد يابا، فاول علي، ما تقول ابويا مدد بالقاعة في المستشفى، اسوي له شيء. جيب لي عقال. يابا. جيب عقال، جيب عقال، جيب. الحمد لله على السلامة عمي. الله لا يسلمكم، لا انت ولا انت. سؤال. جواب. ادري انت بزول بسبع ارواح، سيارة دعمتك وما تفعل تموت. تدري ليش ما متيت؟ ليش؟ انا اقول لك، روحي صعدت للسماء وسمعت طلاقات نارية للنص وكانت ترجع روحي. تعرفون ليش؟ هو من الرمى؟ طلع سلاحك، طلع. ايش عندك رامي؟ ايش عندك؟ زفه عندنا؟ زفه. ما تقول هاي الطلقات هاي تقعدها على راس واحد، ما تقول هاي الطلقات راح تأدي لها بشر. زين مو هسه لنفرض اني متت، متت اني، يعني مو هاي الطلقات هناك يسافرون من عندي فوق، هناك يلزموني، يسلقوني سلق. جيراني. يرفعوني فلقه هناك يا ولك. مو انت عزيز علي فلازم ارمي لك. عزيز علي 5 سنين ما تحكي وياي. مسامحتك. سامحتني؟ الله لا يسامحك. اخذ سلاحك وشو ولي سلاحك يا سيبندي. اي والله عمي صحيح، الحمد لله على عام السلامة. الدبة ان شاء الله. عمي. عام الدبة، ابو الفواين، ابو الفتن، من نيمت جاي قمت تحب عمك. عمي انت حرية. انت بس على الفواين تعطي نفسك، شايل هذا السلاح وجاي تركض من هناك وترمي، ما اقول هذه لي بشر. عمي تستاهل واحد يرمي لك. تستاهل. اي والله. الله لا يخلف لا عليك ولا على ابوك، علين ابوك خلف هيك خلفه. اتهمت لو لا؟ عمي. اتهمت؟ اتهمت عمي. اي هذا سلاحك تشيله وتذبه هناك، وين ماكو مزبلة تذبه بالمزبله. ماشي عمي. لان هاي الطلقات تأدي لها بشر، بشر. اي والله. لنفرض هسه انا متت، مو هناك يرفعوني فلقه، مو هناك يرفعون، الله لا يوفقكم ان شاء الله. هاي سيبنديه، فكروا بالعالم شوية، ترى جنازه هاي مو زفه. لا حول ولا قوة الا بالله.